الفيديو بتاع النهارده قررنا ان احنا هنبيع كل حاجه بجنيه واحد بس. يعني زي ما انتم شايفين كده، اي حاجه هيتحط عليها الورقه هنبيعها بجنيه واحد بس طبعا مش هنبيع العربيه لان العربيه هتسوى لها سكه 5 جنيه ولا حاجه. اي حاجه احط عليها الورقه دي هتسوى لها جنيه. يعني مثلا نعمل تيست بس زي ما انتم شايفين، نحط مثلا كده احمد شاور قيمته جنيه وممكن نبيعه بجنيه. اللي هو احنا بنضرب مثال بس بنستعين بيه. طبعا المفروض ان احنا هنعمل النهارده هنفتح زي سوبر ماركت هنبيع فيه منتجات كتير جدا، اي حاجه منها بجنيه واحد بس، وهيكون مسؤول عن الفرشه احمد شاور ويوسف طارق. اخواتنا وحبايبنا يا جدعان هنبيع عاملين على احمد شاور مزاد وهنبيعه بجنيه. اي حد عايز حبيبي ده سيد الناس اللي قالوش سيد ناس عايز يشتري يفتح مزاد على احمد شاور يبتدي من جنيه. وعايزين اخواتنا حبايبنا عبد الله يسوى السلطان انا عارف انه اسمه شاغل كل الحاقدين، بس اهم حاجه انا عارف ان انتوا لسه مش فاهمين الفكره قد كده. خلاص نزلت الورقه عشان اقول للعمال اللي شغالين معايا دول العمال اللي شغالين معايا. بصوا يا جدعان المفروض ان احنا اول ان انتوا لسه مش فاهمين الفكره 100%. المفروض ان الفكره خيريه، فاحنا عشان كده الشباب اول ما عرفوا ان احنا هنعمل فكره خيريه كله جه ساهم معانا على طول. اللي يجي يشتري من سيمبا ستور يقابل حد من الاشكال ديت يضرب والله طبعا احمد شاور بس كده. انتوا شايفين يا جدعان المفروض ان احنا معانا عمرو العسل، احلى اخوات في الدنيا، القص البوت، واد الطرطشه، الاتش حبايبي وعمر العسليه، احلى شاورجيه في الدنيا. مش هفهمكم كل حاجه هتحصل بالتفاصيل دلوقتي. المفروض ان احنا هنروح السوبر ماركت نشتري جميع المنتجات اللي سعرها عالي الفتره اللي فاتت دي هنبيعها بجنيه. الزيت السكر ده اللي بيحلي اي السكر اللي بيتباع بره الكيس ب 20 جنيه لسه هيبيعوا بجنيه. كلام على كميات لسه هيضحي اي حاجه بجنيه. الروابي يعني السمنه ببلدي، يعني الحاجه اللي ما بتخشش بيتنا عمر هيوزعها بجنيه. لسه بيضيع يا جدعان، لسه بيضيع يا صلصه الشاي التوب الناس التوب وبجنيه. صلصه كنور حتى على المكرونه. يلا يا ابني حط يا حط في الصلصه. الشاي التوب للناس التوب وبجنيه كله بجنيه. دي جبنه فريش، دي جبنه فريش تتباع ب 15 جنيه، تبقى فريش تتباع ب 15 جنيه لسه هيتباع بجنيه. 1 باوند عصير كل يوم واي يوم وبجنيه يا سيدي الناس. رافة الشيماء عشان رمضان بجنيه. بيض احنا مش محتاجين نعرفه ده. البضايه اقل واجب دلوقتي ب 4 جنيه. ينفع مسلوق ينفع مقلي ينفع بالبسطرمه كله ماشي. بلح تمر الطبق اقل واجب دلوقتي هتشتريه 80 جنيه. لسه هيبيع الطبق ده كله على بعضه بجنيه، مش البلحيه بجنيه لا الطبق كله على بعضه. كرتونة شيفتسي جامبو الكيس لوحده مكتوب عليه ب 10 جنيه. لسه هيبيع الكيس بجنيه. بالريزودون اللي انا عمري اكلتها اللي عمر امي ما جابتها حتى في التموين بتجيب لنا ابو الولد اللي هو وحشه. لسه هيبيع العلبه كلها بجنيه. انا كنت بروح امي كانت بتبعتني ب 5 جنيه اجيب حتتين من عند السوبر. بتجيبوا النستو فرد؟ لا كنت بجيب طعمه الوحشه. دي العلبه كلها لسه هيبيعها بجنيه. بس العب حته شيشنا واكلم امي اقول لها اتنقبي وتعالي عادي وعدي امشي كده في الشارع ايه دوران اعملي نفسك الشغل ده بالك فتشوفني اعملي حتى نفسك ست كمان. اشتري اي حاجه بجنيه للبيت هتبقى 20 جنيه هتملى البيت كله بقى. لا بصوا يا جدعان، هو احنا الهدف ان احنا الناس اللي هي اللي بالنسبه لها الحاجات دي عليت شويه سعرها ان هم يقدروا يجيبوها بسعر في متناول الجميع. كلنا ندعي لسه يا جدعان كله للخير، يعني كله للخير يا جماعه، كله الخير لاهل الخير. ما انت مشارك معانا، الناس تدعي لنا كلنا، احنا كلنا مشاركين في العمل مع بعض. كلنا ندعي. بس انا لو معانا لو لي انا مش يعني مش هبيع بجنيك والكلام ده فاهم. احمد شاور هياخده من البيت يا اما بلاش يا اما ما. لا يا جدعان احنا بس انا عايز الفت النظر لحاجه. احنا ما رضناش نبيعه ببلاش لسبب احراج. لا احراج الناس ما تحرجش. لا مش عشان ما تحرجش، لان في ناس يعني مش عايز اقول متسولين بس تسول، اللي هم هيجوا عايزين حاجه بالعافيه. صح ناس رامينها اللي هو ايه هيجي ببلاش هات لي كله هات لي 20 حاجه. إيه لا انا عايز برضو اللي هو فلوس بس رمزيه، اللي هو ايه تيجي تدفع اللي هو عشان انت تشتري وعشان برضو ما حدش يتكسف. والله من 5 ايام كنا بنسحر هنا شيء جاي لنا 800 جنيه واحنا كنا 4 واكلين فول. اما لو كان من عند الدهان بقى كباب وكده. يا جدعان زي ما انتم شايفين نظرا لان احنا معانا مواد كتير جدا والترابيزه صغيره مش هتتسع، يعني زي ما انتم شايفين مفيش مكان ولا للخل ولا للسمنه ولا للزيت. وبصوا في حاجات كتير لسه اصلا ما فتحناش الكراتين بتاعتها. فاحنا دلوقتي يعني هنخزن وهنعرض حاجه ايه يعني من كل حاجه مثلا حاجتين، بحيث ان احنا ايه يعني ما نبقاش عارضين كتير وفي حاجات كتير ما اتعرضتش. يا رب يا سيدي. اهم حاجه بس عايزين دعوات حلوه دلوقتي يا جدعان. زي ما انتم شايفين احنا حاولنا نقلل شويه المنتجات ان احنا ايه عشان ما حدش يجي يتطفس علينا، يعني حاولنا ان احنا الحاجه تبقى قليله شويه. فدلوقتي المفروض ان احمد شاور وطازه هم بقى ايه هياخدوا اليافطه ويطلعوا كده في نص الشارع. طبعا لسه بدري صاحيين من
بدري جدا. حطها على الون بوبر على القرطي. هم المفروض هيجيبوا الزباين وانا هبيع بقى اي حاجه بجنيه. اوي 1 باوند بليز 1 باوند. أي حاجة بجنيه. ايوه حمو، اي حاجه بجنيه يا حمو، اي حاجه بجنيه قلبك. نورنا يا باشا في اي وقت. البضاعه اللي ب 4 جنيه بجنيه هنا، اي حاجه بجنيه يا سيدي الناس. اقعد بقى بص ورا بقى، ما تشوفش الزبون اللي هجيبه. يابا ماشي. ما تشغلش دماغك عشان عليها نسبه، ليها نسبه. طبعا ليك نسبه طاس. اي حاجه بجنيه يا ريس. لا ده كلام فعلي مش وهم. الصلصه بجنيه، علبه صلصه ديسكاونت على جميع بيضة اي حاجه. بجنيه، الازازه دي بجنيه، ازازه الخل بجنيه، بس انت ليك حاجه تاخدها، اختار اي حاجه خدها بجنيه، حاجه واحده، اي حاجه بجنيه يا ريس. اي حاجه بجنيه. زيت بجنيه، البيت بجنيه، ايه الموضوع ده؟ اي حاجه بجنيه. تاخد لك حاجه اي حاجه واحده بس، اختار اي حاجه خدها بجنيه. حاجه الحاجه بجنيه، حاجه واحده اي حاجه بجنيه. عارف مش هيشكر. جنيه واحد بس. راح. حبيبي يا عم نلعب. واحد واحد بس. ايوه انت عايز كام؟ عايز كام حاجه؟ انا عايز كذا حاجه بيني وبينك. لا بقى عشان خد اتنين، خد حاجه كمان. غيرك بقى. ماشي، لا كل واحد مسموح له على اتنين عشان احنا بس لسه بنستفتح. كده خدنا 4 جنيه. خلاص كده واحدة رز تمام. كمان؟ ماشي يبقى كده 2 رز. ماشي ده زبوني، ده زبوني، ده زبوني. السكر بقى. ايه انت كده عايز حاجه ثالثه؟ بس ولا ما هو عشان الناس الغلابه بس. احنا بس عشان بنستفتح منك بس. طب ما انا غلاب. لاجل عيونك انت بس، كل عين كيس. انت عايز ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ سكر. واحد سكر؟ احلى كيس سكر. يا عم ربنا. حبيبي يا عم. خد بقى باكل شاي هديه، ده باكل شاي هديه بقى. ايه يا حبيبي اهو. حساب فين؟ اهو يا ابني، ما خلاص ما هو. يا عم ما دفعش حق لا اهو اداني كله اهو. ماشي ماشي. حبيبي يا عم. حبيبي يا سيدي الناس يا سلطه بيه. سلطه بيه. يا عم. حبيبي يا معلم. الشنط بقى معلش. سلطه مع ربنا. اي حاجه بجنيه يا برنس. هو كيس السكر بجنيه، كيس السكر بجنيه، اي حاجه بجنيه. عرض بقى، عرض كل واحد ياخد يا عم بص بس، اول 5 جنيه، اول 5 جنيه. 5 جنيه بالحلال، بالحلال. لا مش كل حاجه بجنيه. بس حاجه واحده بس. لا مش حاجتين، هاخد 4 حاجات بقى، احنا 4 اهو. ايوه 4 حاجات دي قلت الاربعه. ماشي. دي كنافه دي. ده سكر، في شاي لو عايز شاي. استنى بقى، هم جايين اهم يا عم. ماشي تعالى شوف هتاخد ايه. ماشي كده 3. ماشي 4 اهو. لا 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 كفايه يابا. ليه يا عم؟ لا يا عم. يا عم احنا مش 4. الناس غلابه كتير يا عم. مش عايز شاي؟ اهم يا عم. ماشي. ماشي. دفع طنطا مين يا رجاله؟ طنطا مين يا سيدنا؟ ليه جنيه؟ ليه جنيه؟ ليه جنيه؟ دي جنيه. خد تعالى. يا عم ليه لا لا، خد جنيه؟ الجنيه، خد الجنيه. يلا خد الجنيه. خد يا عم ليه جنيه؟ لا لا خد جنيه اهو. خد، لا خد الجنيه اهو. اديله الجنيه. ما تاخدش حق تسيبوا لي تبس. لا لا يا عم خدت. لا لا خد انت كده. اهو يا عم بيت مكرونه اهو. شغل دماغك امشي يا عم. لا دي بتاع، لا بجنيه. انت عايز زيت؟ طب اديني جنيه وكل. طب ما تاخد 4 جنيه. انا مش قادر بقول لك. خد بالك انت الوحيد اللي عملت معاه كده عشان انت استفتاحها بس. لا ربنا يخليك عشان انت حاسس بيا. حبيبي يا عمنا الله يبارك لا، لك انت ان شاء الله حاسس ويرزقك. 4 جنيه اهم وانا خدت جنيه كده. خلاص عايز زيت ولا اخليه؟ لا خليني. لا سلطه بيه. اي حاجه بجنيه. عايز كيس سكر. كيس سكر. احلى كيس سكر يابا. جنيه اهو كيس سكر. حبيبي يا رياس، انضف كيس سكر. كل سنه طيبين. صباحتك زي العسل. انت حاجه وهو حاجه. بس زيت بجنيه. اللي بتتباع ب 50 جنيه ولا ب 30 جنيه دي. اي حاجه بجنيه يا حاج. سكر شاي. اي حاجه بجنيه. اي حاجه بجنيه. سكر شاي اي حاجه. قرب يا ريس عشان ليله القدر. بجنيه. لا البيضه بجنيه. ليه يا عم؟ لا ده البيضه ب 5 جنيه دلوقتي، احنا كده بخساره كده جامد. لا يا في معانا ريس سكر اي حاجه شاي بجنيه. صلصه مكرونه. الرز بجنيه برضه اهو. كيس محترم مش اللي هو حاجه شيشنا يعني. الشيبسي اللي ب 5 جنيه بجنيه. عايز تتاكل على مش الصلاحيه. منتهى الصلاحيه. هات لي بس الصلاحيه. كل واحد حاجه. ما انا هو. ماشي 2 جنيه. الجبنه دي تتباع ب 10 جنيه بجنيه. 2 جنيه بس عشان بس نستفتح. يلا يا عم. يلا باشا. تفتح زي العسل. قرب يا ابله. قرب يا بنادين. اللي ياخد بيضه واحده. اي حاجه بجنيه. اللي ياخد بيضه واحده بقى ولا ايه؟ انت عايز قد ايه بيه؟ لا انا بسال يعني. لا لا 2 جنيه اهو. الناس يا لاك الناس عايز كام؟ الراجل ده خد زيت وزيت سكر يا عمنا. حبيبي كل سنه وانت طيب. كيكه بجنيه. عايز زيت عايز ايه؟ سكر سكر. اه في سكر، في سكر. انت عايز انت عايز ايه من البيض؟ انا حاسسك عايز بيض. لا لا مش عايز بيض، انا عايز انضف كيس سكر اهو. كام بقى ده؟ دي جنيه. دي بلد لسه فيها خير. شكرا. استفتحتك زي العسل. كل سنه وانت طيب يا عم الناس. طيب ربنا يقعد عليك كلام بخير. بيتفضل. حل على ده حل على ده. اي حاجه بجنيه. كيس السكر بجنيه. ده كيس حاجه بجنيه. اي حاجه بجنيه. انت وحظك بقى. تعال خد لك حاجه بجنيه. اي حاجه بجنيه. الراجل ماشي هناك اهو. اي حاجه بجنيه. الراجل ماشي هناك اهو. جايب ازازه زيت بجنيه. انت وحظك. ما نزلتش انت وحظك. ماشي الكيكه دي بتتباع ب 20 جنيه. الشاي بجنيه. الصلصه بجنيه. المكرونه دي بجنيه. بس ما توتروش الراجل. امورني بس امورني. انت شوف دي كنافه. دي كنافه. لا ده اي حاجه بجنيه. انا عندي محل طيور. اغلى اسعار في السوق. اغلى.
اقل اسعار نيجي احنا ناخد بنبيع فراخ. ناخد من فين المحل؟ قدام منك قدام بعد طنطا الاعداديه على طول. خلاص يبقى الجزء الثاني هنجيب طيور ان شاء الله باذن كل الله حاجة بجنيه برضه. ونعمل عليها عرض بس يعني على حسب يعني المره الجايه نعمل فراخ ولحوم ماشي تمام. كل سنه وانت طيب يا ريس. طيبين يا ماشي رجاله. يعني بس هتعمل لنا عرض لا انت هتعمل لنا عرض طرش لا لا اخرك عيشنا انت بتلم الحاجه كلها يا عمر. باشا. لا يا باشا اسمع بس. اخرك ثلاث حاجات عشان الناس الكلابه الباقي تاكل. احنا عشان كل الناس تاخد يعني همت وخلاص. انت عايز خلاص ثلاثة ماشي. همت واثنين وخلاص. السلسله بجنيه. يعني انت عايز 5 طبعا 5 عيني عيني. ماشي يا عم عشان خاطر ما تقولش لحد بس ربنا يسترها معاك. دفع كام؟ ماشي باذن الله لو كده هنعمل الجزء الثاني باذن الله اي حاجه اي ازازه ازازه الراجل كلمه خد يا نص. لا حبيبي يا عم ربنا يسترها معاك يا حبيبي. البضاعه اللي ب 4 جنيه بجنيه. ست الكل عامله كيس المقارن والله تتباع ب 20 جنيه. بمناسبه انت باكل شاي اللي ب 5 جنيه بجنيه. بصي انت كل واحد ياخد حاجتين الحاجه بجنيه دي حاجه بجنيه. يعني اختاري لك حاجتين اكتر حاجتين انت عايزاها ده رز سكر بجنيه. رز اهو يا اتش كمان واحد كمان بس رز اهو يا بيه. فين الفلوس بقى خدت ايه حاجتين ماشي اتنين عشان اهم انت هات بقى الحاجه والحاج وعرف الدنيا كلها. هو كل واحد ياخد حاجتين انت كده خدت هات كده 2 جنيه بس انا عشان الحسابات بس ما تتوهش من بعضيها كده 2 جنيه اهم عايز واحده زيت اي حاجه بجنيه. ازازه الزيت بجنيه. ازازه الزيت بجنيه. ازازه الزيت بجنيه. صلصه بجنيه. ازازه الزيت بجنيه. حاجتين اخرك حاجتين اي حاجه بازازه الزيت بجنيه. طبق البيت بجنيه. انت دول كام 3 البدايه جنيه بجنيه. البدايه بجنيه. هتاخد كام بيضه؟ البيضه ب 4 جنيه هنبيعها بس عايز كام البيضه ب 4 جنيه هنبيعها بجنيه. تاخد طبعا ماشي لسه عندك جنيه كل ده بكام؟ ب5 جنيه. اي حاجه بجنيه. اي حاجه بجنيه. عايز 7 جنيه؟ خدي 5 اهي ماشي انت عايز كام عايز 5 اخدت جبنه ماشي يا عمنا كل سنه وانتم طيبين رمضان كريم دفع 5 جنيه هات الوز عليه. 5 جنيه. الحق يا ريس. ثواني انت عايز ايه سكر وانت سكر عايز سكر كده عشان ازازه بجنيه اهو. هات 2 اي حاجه السكر بجنيه. 2 جنيه واحد يا 2 جنيه شايف بجنيه. طب بس هات النبي الي واحده بس يا واحده بس 4 بيضات بجنيه بس يا طب قول له النبي السكر خلص والله اه واحد كده كام بقى؟ كده كام؟ جنيه اي حاجه بجنيه. جنيه يا اس جنيه يا اس اهو. واحده كمان بقى اي حاجه بجنيه. ازازه الزيت بجنيه. ما حدش عايز يطلع يشيل دول خدهم انا اهل ازازه بيتي اولى الزيت بيهم. بجنيه. اهل بيتي اولى بيهم. 3 جنيه. بجنيه. 3 جنيه. واحد بجنيه. شغلها هنا كمان عايز اقول استنى بتاع كيسان سمك بس عشان احنا لا تفشل المرة. خدي بس خلي دول معاكي كيس ماشي عشان بقى يلا بقى عشان ماشي خليهم لا خليهم ماشي يلا عايز حاجه ده البضاعه الشغل اهو. فلوس الشغل اهو. ايوه لا فلوس الشغل. فلوس الشغل اهو. فلوس طهره اي والله فلوس الشغل. هو انت عايز تشرب؟ طب انا تتنبأ يا عم. عايز تتنبأ. كل واحد جنيه عايز تثبت. عايز تثبت. اركب يا ناصر اركب بس هنا كده جاي لكم زي السمنه. مش حلو والله. اي حاجه بالجنيه. اي حاجه بالجنيه طازه. اي حاجه خد بس انا جنيه. روح بس ولا عايز اجيب لك السيف. انت عايز تترد انت بتفتي يا ابني مش حلو يابا. عايز تثبت. عايز ايه تثبت. انا جايب لك يجي 10 زباين ولا واقف على الفرشه دلوقتي. عشان هم عايزين فلوس دلوقتي عايزين يقبضوا حق اليوم انت عايز تسلم مني؟ يا طز انت حبيبي لا اقدر اعمل يابا انا عايز تثبت. انا سامعك انت قلبي يا طز انا هراضيك دلوقتي حبيبي يا سيدي. حبيبي يا طز عايز طب يا جدعان زي ما انتم شفتوا احنا العدد كتير جامد علينا جدا واحنا خوفنا الصراحه لحد يوقع حد يعني يبقى في تدافع او يبقى في حاجه زي كده فعشان كده خدنا بعضنا واتحركنا على طول حاولنا قدر المستطاع ان احنا ما حدش يمشي زعلان والناس تاخد بس في ناس كانت بتطمع اللي بيبقى عايز مثلا حاجه يقول لك انا هاخد 10 ب 10 جنيه فالتاني ما بيلاقيش فعشان كده قررنا ان احنا اللي هنلف على الناس ونشوف مثلا لو في عمال نظافه حد في الشارع كده احنا نديله بايدينا دلوقتي احنا هناخد لفه كده راوند نشوف مين اللي عايز مثلا بيض لسه معانا حاجات كتير هنا وده معلمه. السلام عليكم عايزين زيت او مكرونه شاي بيض لا مش شراء هي انت لو عايز حاجه تعالى خد بص يا عمنا سم مكرونه اهو سم مكرونه الراجل اللي هناك ده معاكم زي شرطه رمضان كده يا راجل. سم كده بس عشان ايه اللي يعني تقولوا عم ابو شاي تقولوا عايز زيت خل
حد عايز بيض؟ طب بيض برضه عشان بس ايه نبقى يعني توزعنا على كل الناس. واحد شويه بيض. اتفضل. الزيت بكفايه. لا بس الزيت خلص بقى. هو كده. الزيت خلص؟ اه. هو اغلى جدا. يعني انا كنت عامل حسابي ان فيه بس طلع خلصان. ما خدتش؟ استنى الراجل ياخد طيب. حبيبي تاخد من دي ولا من الاقلام؟ الاقلام؟ اديني اقلام. وعايز شاي؟ تشرب شاي؟ واحده من دي بقى. لا واحده اقلام؟ اهي واحده اقلام اهي. واحده اقلام اهي. شوف يعملوا ولا يهمك. عايز بيض؟ 1 2 3 4. بس يا رب الله ما مين. في حاجه ثانيه عايزها؟ مش عارف بقى في حاجه ثانيه. انت خدت كده ايه؟ وريني كده خدت ايه؟ حاجتين اهو. استنى كل عشان ربنا يعزك يا رب. الله يكرمك. حبيبي يا عمنا. وانت طيب يا عمنا. السلام عليكم. السلام. انت مش خدته مره؟ ما خدناش والله، احنا جايين نستنى. النبي جايين نستنى. انتوا عايزين ايه؟ عايزين من كل حاجه. لا من كل حاجه. هو كل حاجتين بس. ماشي. عايزه زيت. مفيش زيت خلصان. هات في سمنة. شاي وفي مكرونه. ده بخل. خل. عايزه خل؟ لا مش عايزه خل. عايزه مكرونه؟ بالخل. بجنيه. هات واحد. عايزه مكرونه؟ دي مكرونه. معاك ايه تاني غير المكرونه؟ وفي صلصه، في جبنه جيب لي بالبيض. برضه بجنيه. البيض الخمسه بجنيه. 5 بجنيه؟ اه. هاتوا معدهم دول يلا. لا هو كل واحده تاخد وأنا 5 وهي. بس. انا وهي. طيب هات 5 وهي 5. هاتهم هم 15 يوم. هاتوا. لا عشان الناس كلها تاخد. ده شيبسي؟ ايوه برضه الواحد بجنيه. طب ما فيش، احنا عايزين سمنه. بس خدي 5 اهم بيضات اهو. لا هي 5 قد ايه؟ ماشي. طب ابني جوه ما عايزاه له، ما تجيب له 5 رقم. خدي هات بقى 5 اهو. 5 التانيين بقى لابني جوه والله بيحمل. والله بيحمل جوه. هات لي 5 جوه نروحوا على مال. لا انت كده. هات سمنه. خدي واحده انت كمان سمنه اهو. كده هي خد سمنه. الكرتونه راحت فين؟ خدي الكرتون. كده الكرتونه اهي خلاص. بس خلاص حلويات قوي كده. ما هم 5 اهو. هات اقلام. هات كمان واحد. اقلام برضك؟ مفيش اقلام. في صغيره. عايز صغيره اهي. مفيش من التانية غير دي. اهو 4 بيضات اهو. اهو. ماشي. يلا 5 بيضات ب 5 جنيه. فين الفلوس؟ فين المكرونه والاقلام؟ هجيب لك اهو. اقلام؟ عايزه الاقلام؟ للاسف الاقلام شكلها كده. الصغيره دي. عايز هات 5. 5. البيضه فين؟ خد اهم 2 اهم. ادي 4 اهم. طب هات ادي 5 اهم. البيض بقى. مفيش بيض خلص والله. 5 بيضات بكام؟ بجنيه. 5 جنيه؟ اه ماشي انت كده. كمان تسمع. الشاي طيب. الست دي حقانيه 100%. انا كنت ناسي الجنيه ده. انت عايزه ايه؟ انت عايزه ايه؟ كمان 2 ايه بقى؟ كده هاخد 5 هم. مش عايزه جبنه؟ هات الجبنه وريها لي. هات هناك. انت كده خدت 10. عايز جبنه؟ اديتك ال 5 جنيه. هات 5. فين ال 5 جنيه؟ 5 جنيه فين يا حاجه بتاعت المكرونه؟ ايه اهو؟ مكرونه ب 5 جنيه. هجيب لك اهو. طيب اه كده السكر خلص والله. امال ايه اللي فيه تاني؟ في بقى جبنه. تاخد جبنه؟ جبنه تاخد فريش. خل. هات خل. خل بجنيه. واحده هات وانت خل بجنيه اهو. يلا مش مشكله عشان بس انت الزبون بتاعنا المفضل. هات جبنه كمان. خلي بقى هي ما خدتش خل. انا ما خدتش. فين الجنيه بقى؟ طب هات باك وان شاه. السلام ورحمه الله وبركاته. هات كمان واحد. هات كمان باك. هات ازازه خال. طب استنى ما يجي. ما مش هاخد فلوس الا لما يجيب لي حاجه. استنى عشان ما اخدش فلوس على حاجه تكون واصله. صورني جنبه عشان اطلع في التلفزيون. دي ست الكل دي ست الكل. هات لي الست خلي معلش الست دي عشان الست دي. والنبي يا ابن الله يبارك يا ست الكل عايزه 5 جنيه اي حاجه. طيب ماشي. هم حبيبتهم. انت عايزه ايه؟ عايزه جبنه؟ عايزه جبنه؟ جبنه اللي تجيب. بص بص يا ستي خدي صلصه ايه؟ بجنيه. خل اهي الخل اهي بتاعتك اهي. اهم حاجه كده مرضيه؟ الله يخليك. صلصه الحاجه. طيب يا حبيبي. ان شاء الله يبارك. اهي حاج ده اهو. حاج ده اهو يا عمو. قولي يا حاجه عشان انت واقفه من بدري يا عمو. بص حاج اهو. خدت حاجه لا ايه يا عم الشيف الحاج ولا ايه؟ انت كده يا حاجه محلال. اديها شيبسي دي الحاجه شيبسي. اديها شيبسي. خد يا حاج. هات كيس شيبسي يا عمر. بس لا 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 معاك. لا عايز شيبسي؟ لا والله. خلي الفلوس معاك. طيب وعلبة جبنة. علبة جبنة. خد يا حاج. خد يا حاج مكرونه اهي. أنا خد علبه جبنه اهي. وهو خد 2. خد حطي الحاجه هنا. حطي الحاجه هنا. هات 5 اديله كيس شيبسي. هات 5 بقى.
انا خاطر حاجه 5 كده كله 100 100 ماشي جبر بخاطر. يا رب يا ست الكل. عايز حاجه تاني؟ انت اللي عايز الله يبارك ربنا فيك. يسترها. عايز 5 جنيه؟ عندك زيت؟ اتفضل. لا والله الزيت خلص والله. خدي ملح كمان اهو. خدتي ملح؟ لا خدي ملح اهو. خدي يا ست الكل ملح اهو. والبيع ده ان شاء الله ينجبر بخاطر. عندك سمنه؟ يا رب يا ست. العروسه بقى ان شاء الله. ماشي دي الدعوه الحلوه. عندك ان شاء الله يسعدك الزمن. يا رب يا ست. ليه ما تشوف مرض يا ابني؟ اهم حاجه انت مبسوطه؟ يا رب اللهم امين يا ست الكل. انت في حاجه عايزه صلصه ولا حاجه كده؟ خلاص خدي. خدي كده. خدي صلصه برضه عشان الطبخ اللي جاي. خدي. ما خدتش صلصه؟ ما خدتش صلصه خالص. معاك صلصه اهو. لا والله. خلاص كده خلصنا كده. يا عم احمد خد لك حاجه. يا عم احمد انت مش عايز تاخد حاجه؟ تعالى يا عم احمد. خد يا عم. هات لك السكر يا عم. عايز صلصه ولا مش عايز صلصه؟ حبيبي اهو. مكرونه ولا جبنه ولا شيبسي ولا؟ الشيبسي بجنيه. ليه بجنيه؟ تيجي امتى شاور؟ بكره باذن الله. احنا باذن الله بس مستنيين في محل فراخ باذن الله يجيب لنا القرار، وباذن الله بكره نجيب لحمه وفراخ عشان الناس بجنيه تنبسط برضه. باذن الله. كيلو لحمه بجنيه. والله لسه جاي. هات الحاجه اللي بقى الحاج ده. عم ادي الحاج. بقى. اخر حاجه والله. بجنيه اهو. اه لا ادهم له يا عم. ادهم له خلاص من غير جنيه. عشان يمشي. طب يلا خد كمان كيسين صلصه. يلا. طبعا احنا جمعنا النهارده مبلغ محترم، خدنا من كل واحد جنيه على كل حاجه هو خدها زي ما انتم شايفين. المبلغ ده المفروض ان احنا يعني برضه هنستثمره في حاجه تانية خيريه برضه، بس اهم حاجه حابب ان انا اوجه شكر جامد جدا لماركه البحار موندي، الحاج صلاح وموندي، عشان خاطر هم ادونا الحاجه بسعر جمله وشبه يعني شالوا منها كمان يعني نسبه من سعرها، عشان برضه هم عرفوا ان الحاجه فيها خير وطالعه لله. فاحنا باذن الله هناخد الفلوس اللي احنا جمعناها دي ونحاول ان احنا نزود عليهم برضه، ونشوف برضه تاجر محترم كويس كده يدينا لو مثلا في فراخ او لحمه، وناخدهم بسعر الجمله ونطلعهم برضه بسعر ان هو متاح لكل الناس. ان شاء الله هنعمل ده. لو الفيديو ده جاب 250,000 لايك هنعرف ان انتوا بتشجعونا وعايزيننا نعمل من ده كمان. وحابب بس ان انا اقول تنبيه بسيط للناس اللي هتقول انت ليه بتصور وليه بتبين ان انت بتعمل حاجه زي كده، لان في القران ربنا بيقول والذين ينفقون اموالهم سرا وعلانيه، يعني يجوز ان انت تقول قدام الناس عشان الناس تقلد. فعشان كده نتمنى ان اي حد بيتفرج على الفيديو لو في مقدرتك ان انت تطلع حاجه لحد طلع، لو انت مش في مقدرتك ربنا يوقعك في طريقنا، وان شاء الله نحاول ان احنا نساعد على قد ما نقدر، وربنا يرزق الجميع، وان شاء الله بالتوفيق لكل الناس. ونشوفكم الفيديو الجاي. سلام.